السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة جيوات صبرينا. اليوم ان شاء الله راح ندير لكم الوصفه الاصليه للشاربات، نفس الطعم ونفس الرائحه اللي نشروه في المحلات. ان شاء الله تنال اعجابكم هذه الوصفه. راح نديروه تجهيزا لشهر رمضان الفضيل، ان شاء الله نصوموه بالصحه والهنا. ما تنسوش الاشتراك في قناتي وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتشاركوا الفيديوهات مع اصدقائكم. ندوزو للمقادير. عندي كاس معمر تاع القارص، الكاس اللي حبيتيه انتي، كاس ماشي معمر تاع السكر، نتا اللي حبيتيه حلو بزاف عمري الكاس. عندي نص كاس تاع الحليب، عندي عطر الليمون المركز، عندي مغرفه صغيره تاع الفانيلا، وربع مغارف تاع ماء الزهر. عندي 4 كيسان تاع الماء نفس اللي قصت به العصير تاع الليمون. نحط الان الليمون والسكر ونخلطهم، نحاول ندوب هذاك السكر داخل الليمون. نضيف نصف الكاس تاع الحليب ونخلط. عندي 4 كيسان تاع الماء، كما سبق قلت لكم الماء هذا من المفضل يكون بارد. ونخلط كامل المكونات. نضيف مغرفة صغيرة تاع الفانيلا. هنا عندي مغرفة كبيرة تاع المركز الليمون، عطر الليمون يعطي رائحة منعشة، وربع مغارف تاع ماء الزهر. نخلط كامل المكونات مع بعضهم، يعني ما تسحقيش حتى الآلة باش تواسي العصير تاعك. الآن راح نحطو داخل قرعة باش ندخلو للثلاجة يبرد لي، وايضا باش نخلطو في حال ما اذا عندي حبيبة تاع السكر تذوب لي، ونوريه لكم في الاخير. هاوليك الشربات تاعي بعد ما برد وقدمته، طعمه رائع جدا ورائحته منعشة، ويخرج لك يعني مقدار تاع لتر ونص بهذا المقدار اللي درت، يعني بالكيسان اللي قست بيهم. وصفة أصلية ونفس اللي نشروه في المحلات. إن شاء الله تعجبكم الوصفة. ما تنسوش الاشتراك في قناتي وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وإلى اللقاء في وصفات أخرى إن شاء الله.